فلوق زيارة الامام الكاظم، وراح ادعي لكم وياي ان شاء الله انا والولد. شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. الحمد لله. اقول لك غازي، جينا زحمة العالم. علي شاكر اليوم قلنا له لا تجيب سيارتك، نروح منا مشي. اليوم حابين المشي احنا. محسن، شلونك؟ شلونكم يا ولد؟ يلا توكلونا على الله. صعدنا بال coaster، صار لنا علاوي كم سنة صار ما صعدنا بال coaster؟ شو تقول مالك؟ 16. ابو حيدر وين محسن؟ حيدر. شوف ابو حيدر. حاليا بالاعظميه كان ازدحام كلش قوي، ما صورنا. احنا الان بالاعظميه نمشي بمحاذاه ابو حنيفة النعمان. ان شاء الله نزور وندعي لكم ويانا. تقيناها مشي من الامام الكاظم. يا ابويا. موفقين ان شاء الله. لا والله. الله ان شاء الله. قعدتنا بخرابة مثل غيرنا مكاننا بعد ما كان اكو ازدحام كلش قوي. دخلية السوق الكاظمية بسبب الازدحام. وصل سوق القماش. احسن ابو قماش بالكاظمية. احسن ابو قماش بالكاظمية كلها. تاج الراس. شلونك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله زين. عزيز وغالي، حياكم الله. هلا حجينا الطيب، شلونكم يا عيني؟ شلون الصحة؟ حياكم. كان نوصل للامام الكاظم وهذا الازدحام اليوم بالزيارة كلش ازدحام. زرت ودعيت لكم جميعا حبايبنا المتابعين. السلام عليك يا موسى بن جعفر.